السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأخوات، مرحبا بكم عند إلكترو أبو مريم. اليوم إن شاء الله غادي نهضر مع الناس اللي عندهم ديكوتورات صغار بحال هادو اللي ما فيهمش البور ار جي 45 ديال الالترنيت، وكيكون عندهم الاشتراك ديال الاي بي تي في وكيبدا يتقطع عليهم، كيبدا تكون الكونيكسيون ضعيفه وكيبدا الصوره تمشي وتجي، وعارفين داك المرض ديال سيرتو الا كان الماتش كتلقاه ديما كيتقطع عليه. الحل اللي عندنا وهو هذا الكابل هذا يو اس بي ادابتور ار جي 45. كيف ما كتشوفوا من هنا يو اس بي ومن هنا ار جي 45. هذا الادابتور هذا كيخدم مع لي بورطابل مع لي بارابول، وكيخدم مع الويندوز، وكيخدم مع الماك، وكيخدم مع لينكس. وقلبت ولقيت انه ممكن نخدموه حتى مع لي تابليت مع الاندرويد تاعي. بعجاله غنديروا ليه واحد ليسي، بما ان بلا ما نمشيو نقلبوا على التلفازه ونقلبوا على الديكوتور نخدموه، غادي نديروا ليه ليسي هنا في الطابليت. عندنا النيت كيف ما كتشوفوا الويفي مطفي، ما خدامش الويفي. ندخلوا الكونيكسيون، ندخلوا اليوتيوب، يعني ما كاينش كونيكسيون باش اننا نخدموا. نخليو هذه هنا، غادي نجيبو او تي جي ونركبوا ليها هاد الادابتور وغنركبوه في الطابلت. كيف ما كتشوفوا هي شعلات. غنجيبو الكابل ار جي 45 ونركبوه في هاد الادابتور. هي كتسني كيف ما كتشوفوا هنا، هي عطات بان الكونيكسيون دخلت. غادي نرجعو نديرو باج داكوي اور كونيكسيون، بدات تقرا. كيف ما كتشوفوا الويفي ما خدامش، اشاره ديال الكونيكسيون هي خدامه هنا، وها لي فيديو. وبالعلم بان هذه راه ما فيهاش لاكارت، هاد الطابليت راه ما فيهاش لاكارت، تخدم ديريكت من الكونيكسيون دابا سور كابل. هذا كل ما كيتعلق بهذا الشرح هذا. نتمنى انه يكون درس خفيف ومفيد، وهذا خاص بالاخ سعيد، هو اللي يطلب مني هذا الشرح هذا. ما تنسوناش اعجاب واشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.